اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البنات، اليوم جيتكم فيديو جديد، عندي مدة ما عملتش فيديو. فيديو جديد بمشترياتي من الاكسيون والتيدي. حسيلو اكسيون ولات بلوى لينا نحنا النساء، تكون داخله باش تشري ما نعرفش انا حاجة لازمتك، تولي تشري في ندرا قداش من حاجه. bon، باش نبدا لكم بحاجات استعملناهم و efficaces الحق. عندنا هذايا ال charcoal facial mask، masque الفحم، نحن نقولوا ال charbon، تحفون على الاخر، دايرة عندها باش تفرغ هي ياسر ياسر، ينظف الوجه، وحتى الشعرة الجويده اللي تبدا في الوجه ينحيها وتحس وجهك نظاف صافي. هذه حاجة الحق عجبني، معناتها حتى بنتي عجبها. ما نعرفش السوم وما نعرفش قداش، ما نكذبش عليكم، خاطر هذه déjà عندها برشا، مش تو شريناها. كيف كيف الصبغه نتاعهم زاده جربتها. bon، انا ما جربتش ال couleur هذايا باش juste نعمل بيه rinçage، اما جربت ال couleur châtain clair وال texture نتاع الصبغه تحفونه، معناتها تحس شعرك بعد ما تصبغ تحس شعرك تحسه naturel، معناتها كي تمسو souple، ماهوش اللي بعد ما تعمل صبغة تحس شعرك يبس ولا كيف، فهمتوني؟ en plus اسوامهم مش غالية، راهو اسوامهم في الصبغه ما نحبش نقول لكم قد ايه بالضبط خاطر ما نذكرش، اما 3 يورو، معناتها في 3 يورو، 3 يورو واش وانتي طالعه، معناتها اسوامهم معقولة على الاخر. حاجة أخرى شريتها وعجبتني، الكيسان هذوما، مشيت لقيتهم 99 سنتيم الكيس. شريت منهم أربعة، واحد استعملته déjà. خفيف راهو اما تحفونين بنات، معناتها تاع قهوة ومتاع حليب. حاجة أخرى عجبتني زادة، هذوما الصحافة هذوما يا البنات، ياسر ياسر حلوين، متاع كريمة، متاع سيدة، متاع سلطة غلة، متاع ما نعرفش انتي شنو تحب تحط فيهم، ياسر حلوين. يبيعوا فيهم 99 سنتيم الصحفة. المش حبيت ناخذ 12، لقيت كان 9. قلت المرة الجاية كان مشيت ولقيت نزيد نكمل 3. حبيت زاد فما كيسان متاع ما يشبهوا لهم، حبيتهم انا هكايا بالحرجه ذي ال doré، ما لقيتش. قلت كي نمشي المرة الجاية نشوف كان لقيت اللي حرجهم بال doré نشري منهم. فما ال normal ايورو، يظهر لي مانيش متاكده، ايورو 29 يظهر لي. شنو اخر؟ حاجة اخرى زاد، هذه نتاع الساقين اللي نحكوا بها الساقين، زاد كيف كيف في الايورو شويه، ايورو حاجة حسيلو. شريتها من عندهم زاد تحفونه، جربتها وباهيه. حاجة هذوما زاد الشمع شريتهم باش نحطهم في ال porte-bougies. ما نعرفش السوم قداش بالضبط، في الزون 2 يورو حسيلو هكا. شريت الريدوات هذوما يا البنات، باش يتكسروا الوحدات الاخرين. شريت الريدوات هذوما velours في ال gris، كنت باش نشري انا للصاله اربعه، معناتها للشباك وللبركون، لل porte-fenêtre. شوية نوريكم، راني شاده التليفون بيد ونصور لكم بيد. اها، بسم الله. هذم ال texture نتاعهم velours، هاي ال texture نتاعهم يا البنات velours. شنو اللي انا ما خلانيش زدت شريت الا ما نتاكد الساعة من الطول، الطول معناتها يجيني انا باهي في الصاله ولا لا، على خاطر انا حسيت اللي الريدوات ما همش طويل برشا، معناتها بما فيه الكفايه، خاطر ديما كي يبدا ال rideau طويل مش مشكلة باش تنقص منه، اما كي يبدا قصير بصراحة ما تلقالوش حتى حل. شوية نقول لكم الطول، في بالي 140 على 260 هكا في بالي. وين هذاك الطول 140 على 260. هذه راهي واحدة بركة، معناتها هكا، معناتها هذه بركة ماهيش زوز، مش double. معناتها فيه هذايا ب11 يورو وشوية، 12 يورو presque. الكعبة خذيت زوز ووقفت، قلت خلينا نشوف الساعة طول ما كاينش نعملوا يا البيت بناتي يا البيت ولدي، على خاطر عندهم juste شباك بركة ولا بيتي انا شباك بركة. انا في بالي خذيتهم على الصالة، عجبوني، انا نحبهم هكا velours، نحبهم غامقين، اما حسيت الطول، حتى نشوف الطول حسيتهم قصار بالنسبة للريدوات عندي انا قصار. معناتها شنو اخر؟ هنا هذوما خذيت ال poche à douille هذايا، ايورو شوية زاده يا البنات يظهر لي. هذايا تعمل وتطيش، معناتها مش ماهوش اللي تغسلو. شنو اخر؟ هذوما زاد عجبوني، قلت هيا ناخذ ثلاثة المرة دي والمرة الجاية ناخذ ثلاثه. يا اخي كي رجعت ما لقيتهمش الحق. en plus حبيت ناخذ الكبيره. المرة الاولى كي شريت هذيا غزرت الكبيرة حسيتها ماهيش كفايه. ما كنت تعرفوا نحن من الاول كي ترجع لدارك تقول يا حقني راني شريتها. حسيتها ماهيش كبيرة برشا. اما كي رجعت حبيت نزيد ثلاثة اخرين هكايا ونزيد الكبيرة اي و79 يظهر الكبيره، وذوما 99 سنتيم. ما لقيتش. جابوا وحدات simples، معناتها مش هكا معمولين. اما شنو راهي خفيفة برشا، معناتها مش تطيح، تنجم تطبق، مش معناتها حاجه. اما quand même تحتاج حتى نحن باش نصوروا فيديوهات اليوتيوب، نحتاجوا الفيديوهات نتاعنا نحن. شنو اخر؟ شريت زيادة هذه عجبتني، 3.99 يظهر لي هكايا. بالنسبة لرمضان نحطوا فيها التمر، نحطوا فيها ما نعرفش انت وحاجات حلوة معناتها، تعبيها بالشوكولاتة تعملها معناتها. شريتها عجبتني 3 يورو، الكبيرة ب6 يورو. واش عجبتني الصغيرة أحلى، ما نكذبش. فما راهو برشا موديلات معناتها في الزينة اللي من هنا، فما برشا موديلات. انا عجبني الموديل هذايا، ماهوش simple، معناتها مش chargé برشا. وما نحبش انا كلي بالفصوص، على خاطر الفص يطير ça y est، معناتها ما عندك ما تعمل بها كان الفص طار ça y est. هذه كيما قلت لكم 3 يورو 99. شنو اخر؟ فما حاجة اخرى بشوية نشوفوا الحقوق هذوما فيهم. بسم الله. هذه فارغه، لا هذه فارغه. هذوما لقيتهم في التيدي. اغزروا déjà هكا مضروبين شويه. لقيتهم في التيدي عاملينهم 70% sconto. معناتها الكعبة ما نعرفش قداش كانت، 50 يورو ولا قداش، ولات اورو 50. خذيتهم قلت نحط فيهم البشكوتو كي نعمل بسكوي ولا نعمل حاجة نحطهم فيهم، مع انهم راه ماهمش صحاح، معناتها مش نكذب عليكم ونقول لكم ماهمش صحاح، اما quand même d'ailleurs لقيتهم طار، ما لقيتش، لقيت كعبات بركه. هذه خذيتها من اكسيون، ايورو يظهر لي 99. قلت نشعل بها الشمع. باهيه معناتها وخير من الوحدة الاخرى، خير من البريكيه حسيلو الاخرى. شنو اخر؟ خذيت هذه زاده، هذه زاده كيف كيف الموديل هذا. حسيت لقيت زوز موديلات واخترت، معناتها هما يمكن ثلاثة كعبات ولا اربع كعبات ونختار فيهم مش معمولين، مش مفطسين. معناتها هذيك déjà الثانية خذيتها ومفطسه، ما قلتش يمني فيها، معناتها مش باش تدوم هي برشا. وايورو 50 مش حاجة كبيره. كيف كيف ايورو 50 عاملينهم في التيدي 70%. حاجة اخرى شريتها من التيدي، دقيقة تو نوريها لكم. شريت الاضواو هذوما، لقيتهم زاد عاملينهم 70% sconto. بالطبيعة 15 يورو في ألمانيا يبيعوا، ما نحن 17 يورو. فيها 160 LED. الطول ماهيش طويلة برشا راهو. اما شنو ما لقيتش واحدة اخرى، مثلا قلت انا نزين بها في البركون في رمضان، معناتها au moins واحد يعمل اجواء رمضان لاولاده، باش خاطر ما همش عايشين في بلادنا في تونس ولا في دولة عربية باش يعرفوا اش معناتها رمضان، comme يصيموا ونشجعهم على الصيام ونعمل لهم ambiance في الدار. لقيت كان كعبة بركة، ما لقيتش زوز. عاودت رجعت على اني نلقاش يحطوش مرة اخرى، ما حطوش. وكما تعرفوا طلينا طاروا بهم، يقول لك انا ناخذهم الناتالي نتاع عام الجاي. هذه بالضوء البنات راهي ماهيش بال pile، هيا تتحط في ال prise، مشبكه، تتحط في البركون. كي شعلتها الضوء هي ياسر تحفون من الحق، ما حلوة على الاخر. شنو اما شنو تجيني juste شطر البركون، ما تجينيش بركون كامل. ولذلك قلت نشوف في الامازون نكمل نشري واحدة اخرى من الامازون، معناتها نكمل بها البركون. هي سومها طلعت لي 70%، طلعت لي 4 يورو 50 في عوض 17 يورو، 4 يورو 50. بصراحة السوم ياسر تحفون، معناتها شفتها انا في الامازون، معناتها سوم اقل سوم 10 يورو، اقل ما يمكن 10 يورو. وما نعرفش، ما ثبتش في ال LED فيها 180 160 LED ولا ما نحبش، ما نعرفش حاسيلو. اما كيف كيف بال prise ده هي تخدم مش بالواحد. الحق السوم ياسر تحفون. و d'ailleurs انا معناتها طلينا ما خليو شيء، خاطر هما حطوا les articles نتاع ناتالي الكل نتاع نويل، حطوهم sconto باش العباد تشري. والطلينا هذه تقول لك انا ناخذ من توا. كيفنا نحن. نخمم نقول لك انا مثلا العيد عام الجاي ولا درا شنو، كي تبدا حاجة offre ناخذها من توا، معناتها au moins في l'offre، فهمتوني؟ كيف كيف هما كيفنا نحن، معناتها طاروا بهم déjà. ان شاء الله مشترياتي تكون عجبتكم البنات، وكما تعرفوا نحن نساء ما نجموش نبطلوا حكاية الشراء. حتى نكون في مخي مش باش نشري شيء، من غير ما نشعر نلقى روحي نشري. نكون باش نمشي نشري ما نعرفش انا حاجة خفيفة نتاع 5 يورو 10 يورو، نلقى روحي حطيت 20 30 40 50. وليت ساعات نغزر الحاجة ونغمض عيني عليها باش ما نشريهاش، وما عادش عندي وين نحط نخبي في الدار. هذه مشترياتي البنات، ان شاء الله يكونوا عجبوكم، وان شاء الله في فيديو قادم، والى اللقاء.